السلام عليكم ورحمة الله، متتبعي مجموعة تصوير الحياة الطبيعية. الزبير معكم، حسن مراد بوعيشة راهو من هي يصور. اليوم رانا 14 أكتوبر 2022. اليوم الخرجة الأولى، اليوم الجمعة الخرجة الأولى كسمعوا أنا في الطيور. اليوم هي خرجة تفقدية تقريبا، ولم يعني الشمل كذلك من بعيد. جولة استطلاعية. هي كما قال لك سي الزبير، هي جولة استطلاعية. اليوم رانا لقينا شوية بعض الطيور مصوروهم الإخوة، من بعد إن شاء الله نحطوهم لكم في فيديو. كما قلنا لكم هذا اليوم الأول تاعنا، وراه إن شاء الله مبشر بالخير، لأن كثير بعض الطيور اللي كنا نشوفوها كل عام راهي كاينة منها. المياه ما بداتش تطلع مليح، كما راك تشوف راني واقف هنا ناقصه شويه المياه، لكن كما الزبير يعني كاين، نستبشروا خير ان شاء الله. ان شاء الله. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاه والسلام على اشرف المرسلين. مرحبا بكم اخواني المتابعين. واش بغيت نقول كلمه يعني ان شاء الله عام خير ان شاء الله، خاصه على الطيور المهاجره والحياه الطبيعيه بصفه عامه. نتمنى فقط يعني تكون ثقافة أكبر للمحافظة على الحيوانات بشكل عام، خاصة النظام الطبيعي، يعني بالصيد الجائر والصيد الغير ممنهج خاصة. نتمنى أنه تكون ثقافة طبيعية أكثر، نتمنى أنه تكون حملة توعوية أكثر للحيوانات بصفة عامة، يعني حيوانات طيور مهاجرة أو حيوانات برية. نتمنى يعني خير لهذه البلاد، يعني احترام للطبيعه. نذكركم اننا في سبخه ام الرنب في سيدي خويل بورقله اليوم كما قلنا لكم الخرجه الاولى. وما تنسوش انا كاين جفاف، راه لحد الان راه ضارب تقريبا الجفاف، خاصه في المنطقه الجنوبيه تاعنا مازال كاين شويه جفاف في الجنوب الشرقي. كما قال لك سي الزبير، المحافظة على الطبيعة هي تبدأ بهذه الطريقة، بهذه الوسائل البسيطة جدا. احنا ان شاء الله نحاولوا نوصلوا اي شيء نحاولوا نوصلوه ويستفاد منه، حتى اي انسان يحب يستفاد منه هذا، ويكون مؤرخ، ويكون يوم يعني يؤرخ حتى في التاريخ نتاع هذه المنطقة هذه تاع الطيور. راح نراقبوا ان شاء الله المنطقة، ورانا كل مرة نتنقلوا لمكان اخر ان شاء الله. مراد بوعيشة، تفضل سي مراد راه من هنا راه يصور، راه يخطفنا في بعض الصور. سي مراد عنواش يا صاحبي. السلام عليكم، مساء الخير، مساء النور. هذا الملحن مساء الانوار، كيفكم؟ عودة ميمونة، الحمد لله ربي. دي اول يوم خارجة في التصوير تاعنا بعد صيف حار وصيف غادرت فيه الطيور. الحمد لله يا ربي. اليوم قررنا بداية الموسم الخارجات التصويرية بالنسبة للمجموعة تاعنا. الحمد لله يا ربي. هناك طيور ولكن طيور قليلة جدا، يعني مش عارف هل الجو مازال سخون، مازال ما جاوش، ولا الموعد تاعهم تقريبا المفروض في اكتوبر نوفمبر يجوا بكثرة، ولكن ظاهر ان البحيرة تاع ام الرنب مازال فارغة، مش كما المعتاد. كان تشوفوا يعني ماهيش الحاجة اللي تبشر بخير. انا قلنا لكم تبشر وكيف تبشر. هو على كل حال هي ملاحظه، هذيك هي الجفاف قست المشكله، والمناخ يعني نعرفوا ان التغيير تاع المناخ راه مأثر شويه حتى على الطيور. كاين بعض الطيور هاي بدات نشوفوا هذه جايه من البلاشون الابيض. بلاشون هذا راه من الجهه الجنوبيه، راه حاضر من الجهه الجنوبيه. منذ سنوات في اكتوبر، اواخر اكتوبر، كان منسوب المياه مرتفع كثيرا، وكان يجوا الطيور. المره هذه ناقصه من العام الماضي، لا اله الا الله وخلص. يلا ان شاء الله ما نطولوش عليكم، هذه بدايه ومرحبا بكم ان شاء الله. وتابعونا وما تنساوش يعني تنشروا هاك وهاك. والباقي ينضم المجموعه مرحبا به. يلا السلام عليكم. الله في روح كل واحد. تحياتنا. اروح تصور، اروح صحيت. تحياتنا عمي حسن. يلا على خير.